أهلا وسهلا بكم أصدقائنا على قناة الراوي. سنحكي لكم اليوم قصة أحد الضحايا مع الجان. ذات يوم استأجر رجلا منزلا على أطراف الغابة، وكان هذا المنزل مهجور منذ فترة طويلة. يحكي هذا الرجل قصته قائلا: نقلت أمتعتي إلى هذا المنزل، وقضيت فيه أول ليلة مع زوجتي وأطفالي. كانت ليلة هادئة وجميلة، ومرت عدة أيام حتى استقرينا في هذا المنزل. كنت سعيدا جدا بهذا المنزل المطل على منظر أطراف الغابة، وأطفالي سعيدين للغاية بالحديقة الصغيرة الملحقة بالمنزل، والتي يقضون فيها النهار يلعبون. كنت أذهب إلى العمل صباحا وآتي في المساء، وأنام مبكرا. ولكن زوجتي كانت تحب كثيرا السهر أمام التلفاز. وبعد مرور أسبوع جاءت إلى فراشي وهي تركض، والخوف يملأ عينيها، قائلة أن هناك أمر عجيب في هذا المنزل. فسألتها وما هو. أخبرتني أنها كل ليلة تسمع ضجة في الممر المؤدي إلى المطبخ، وفي بعض الأحيان تسمع صوت صراخ أطفال، وصوت أرجلهم وهم يركضون في أرجاء المنزل. حاولت تهدئتها وأخبرتها أن هذه الأصوات يمكن أن تكون أصوات المذياع أو التلفاز، ونصحتها أن تواظب على صلاتها وتكثر من قراءة القرآن حتى لا تعود إليها هذه الوساوس من جديد. هدأت قليلا ونمنا. وفي اليوم التالي عدت متأخرا من العمل، وكنت منهكا للغاية. وعندما دخلت إلى المنزل وجدت زوجتي بلا حراك، وعيناها شاخصة، جالسة في ركن المنزل، وهي تتصبب عرقا وترتجف بشدة. وبعد أن أفاقت أخبرتني أنها شاهدت امرأة تجلس معها في الصالة وتتبادل معا أطراف الحديث، حيث أخبرتها هذه المرأة أنها هي وأسرتها تسكن هذا المنزل منذ مدة طويلة جدا، ولن يرحلوا أبدا عنه. ونصحت زوجتي أن تبحث لها هي وأسرتها عن مكان آخر، لأن هذا البيت صغير ولا يتسع الجميع.
أصبت بصدمة بالغة عندما سمعت هذه الرواية العجيبة التي أخبرتني بها زوجتي، وما إن انتهت حتى ظهر أمامي رجل قصير القامة وقال لي: نحن لا نريد أن نضرك أنت وأسرتك، ولكن أسرتنا كبيرة ونحن سكان هذا المنزل الحقيقيين، وجئنا قبل أن تسكنه أنت بسنوات طويلة، ولذلك نطلب منك أن تبحث عن منزل آخر. وافقت على الرحيل مباشرة وبدأت البحث عن منزل آخر، وطلبت منه مهلة حتى أجد منزلا آخر لي ولأولادي، وقد أعطاني شهرا كاملا على ألا يؤذوا أي أحد من أسرتي ولا يظهروا لنا ليلا أو نهارا. وقبل المدة رحلنا عن المنزل دون رجوع.